مردود جد طيب في فريقك غادي في تركيا. الحمد لله، يظهر لي قاعد نلعب مع جمعيتي، معناها نقدم في الاضافه. الحمد لله، يظهر لي بشوية بشوية بديت ناخذ في ال rythme تاع البطولة التركيه. الحمد لله، نحمد ربي ونشكره. ان شاء الله معناها نزيد نقدم الاضافه. مازالوا معناها ماتشات اخرين باش نلعبهم مع جمعيتي، ان شاء الله باش يعود بالنفع على المنتخب ان شاء الله. وسام، سمعنا des grandes équipes يحبوا عليك، احكينا صحيح من الغلط. صحيح، يظهر لي فما des contacts مع جمعيات في اسطنبول، جمعيات كبار. حكيت مع الرئيس والمدرب نتاع جمعيتي، حبوا معناها نجدد العقد في اخر في جوان. ان شاء الله ربي يسهل، مازلت باش نقعد مع جمعيتي اخر العام هذا، واللي فيه الخير ربي يسهل، كان باش ننتقل ولا باش نبقى باش نجدد العقد مع جمعيتي. معناها انا مع جمعيتي مرتاح، حتى كان قاعد ما فما حتى مشكله. ما الحمد لله، يظهر لي واحد ينور كره القدم التونسيه، عطيت سمعه باهيه. يظهر لي سبقوني معناها جوارات كيما رياض البوعزيزي، زياد الجزيري، معناها لقيت سمعه طيبة على اللاعب التونسي. الحمد لله، واحد يزيد ياكد هذا من ان شاء الله معناها واحد يحل بيبان جوارات اخرين ان شاء الله في تونس. بشكتاش ولا كلاتا سراي؟ والله هما بشكتاس وفينرباتشي، معناها ان شاء الله اللي فيه الخير ربي يسهل فيه.